السلام عليكم وصحة فطوركم. الحشوة تاع البنيو اللي جبتها لكم اليوم غير جربوها، اقتصادية وعلى بالي بلي غادي تعجبكم بزاف، و normalement حاجة جديدة تاني. هيا تبعوا معايا حتى للتالي. غادي نبداو الخدمة تاعنا ب5 اوراق تاع ديول، نحطوهم مع بعض في الكوشة حتى يدونا هاد اللون اللي راكم تشوفوا فيه ويولوا يقرمشوا كيما راهم يبانوا في الفيديو. نفتوهم كاع مع بعض في récipient غير بيدينا كيما راكم تشوفوا. الديول غادي يعطينا واحد القرمشه في البنيون تاعنا شابه بزاف. من بعد نجيبو paquet تاع 200 غرام تاع بسكوت اللي هو بسكوي ما تخدموش بيمو على خاطر حلوة بزاف. انا خدمت بهذا البسكوي اللي ما يكونش فيه الحلاوة بزاف. نرحو البسكوي تاعنا رطب ونحطوه مع الديول. من بعد نجيبو كاس تاع كاوكاو يكون مقلي، نرحوه بال hachoir حتى يولي رطب كيما موضح في الفيديو. من بعد نحطوه مع الديول والكاليطه تاعنا، نخلطوا النواشف تاعنا كلشي مع بعض. من بعد نروحو نضيفوا لها 200 غرام تاع شوكولاتة بيضاء. تما في هذا الكاطو غادي نعتمدوا على الحلاوة من هاد الشوكولا البيضاء اللي نحطوها. نخلطوا كلشي مع بعض جيدا. على بالكم باللي هاد الحشوه والله الا بنينه بزاف، تقدروا تخدموا بها كيما راهي، ديروها des boulettes تاع 25 غرام، من بعد تغطسوها في الشوكولا وتحطوها مباشرة في les caissettes. ولا بغيتو تكسروا رسامكم كيما انا وتخدموا حاجة شابه، نجيبوا moule تاع سيليكون الشكل اللي نبغوه، الشكل المفضل عندنا واي شكل عندنا في المنزل. نروحوا نديروا له طبقه تاع شوكولاتة كيما هكا بال pinceau. من بعد ندخلوه للثلاجه يحكم روحه حوالي 10 دقائق ولا فقط. من بعد نخرجوا ال moule تاعنا ونعمروه بهذيك الحشوه اللي كنا خدمناها. وكي نعمروا الحشوه تاعنا في الوسط ولا بد نبلعوا عليها من الفوق ثاني بالشوكولا. وكي نكملوا الخدمة تاعنا ثاني نعاودوا ندخلوا ال moule تاعنا 10 دقائق للثلاجه باش يحكم روحه ويجينا في ال démoulage ساهل، يعني كي نقولوا الحبة تاعنا تجينا ساهله. على كل حال هذا الكاطو ما يديش الوقت، انا حضرته في واحد الساعة ساعة ونص هكا، وخرج لي بزاف كمية كبيرة، يعني ما قديتش درت بالك 3 من هذا ال moule ولا، يعني في المجموع خرج لي واحد 45 حبه. مكونات يعني قليله كيما شفتوا، كاس تاع كاوكاو، كاس تاع غاليطه مرحيه، و5 اوراق تاع ديول، و paquet تاع شوكولاتة بيضاء. يعني هذه يقطع لكم بزاف، يقطع لكم كمية كبيرة. وإلا خدمتوا كيما انا ب moule يكون مجوف في الوسط كيما انا هذا راكم تشوفوا فيه un trou في الوسط، عمروه بكاش حاجة، ما تخلوش كيما هكا ناقص، ديروا له chocolat blanc، ولا انا كان واجدني كراميل درت كراميل في وسطه. يعني الا خدمتوا ب moule فيها un trou ولا ثقبه كيما هكا في الوسط، عمروها بكاش حاجة، ما تخلوهاش خاوية، يا لو كان كيما قلت لكم شوكولاتة بيضاء ولا اي حاجة. اي حتى لهنا وصلنا la fin تاع هاد la vidéo. ما تنساوش ديروا لنا j'aime، commentaire و abonnez، وبارك الله فيكم.